شو شباب؟ لسه في وقت طويل من هلا لأذان الفجر، شو بدنا نضل قاعدين هون؟ أبو أحمد، أنا في مشوار ضروري لازم أروح عليه. لوين يا أبو يوسف؟ لازم أزور خالتي أم جوزيف، بالي مشغول عليها. شو ماله؟ سلم لي عليها، ونتلاقى عند القناية قبل أذان الفجر بساعة، وأنا وعبده وسمعه عنا مشوار ضروري لازم نقضيه لبين ما يرجع معتز. طيب ديروا بالكم على حالكم. السلام عليكم. الله معك هون أبو يوسف. يلا. وين المشوار أبو أحمد؟ شو نسيت إنه بدنا نصيد أرانب؟ أصلا فيش أحلى من صيد الأرانب في الليل، شو رأيكم؟ الأرانب اللي ببالي بالك أبو أحمد؟ ولا؟ إيه؟ شو عليه؟ الله وكيلك ما في أحلى من صيد الأرانب الفرنساوية بنص الليل. يلا إحنا فيها، يلا يا شباب، يلا يلا, يلا. لك الله يبارك فيك يا ابو احمد، بعرضي انك بيضتها، باروتين بيسووا تقلن ذهب ما في كلام. شو بوقتهم تمام يا ابو احمد. يقفل صدرهم، ايش اللي رجعهم هدول؟ يا شباب لازم نساوي شيء قبل ما يرجع معتز ابو يوسف. ابو يوسف، ابو يوسف جاي، الله يستر. تعوقوا الشباب.